بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في هذه الحلقة سأتحدث عن How to convert CSV file to an Excel workbook، أي كيف يمكن تحويل ملف CSV إلى ملف الإكسل. السؤال هنا: ما معنى CSV file؟ CSV file هو اختصار ل Comma Separated Value File، أي ملف قيم يتم الفصل بين هذه القيم باستخدام علامة الكوما. CSV file contains plain text. ملف CSV دايما بيحتوي على نص صريح. This file is versatile، وهذا الملف يكون متعدد الأغراض. لماذا؟ Because it can be opened in any operating system، لأنه يمكن استخدامه وفتحه باستخدام أي نظام للتشغيل. And can be edited by any text editor، ويمكن فتحه أو تحريره باستخدام أي محرر للنصوص. And also in spreadsheet applications، وأيضا من خلال برامج الجداول الإلكترونية especially Excel application، وخاصة برنامج الإكسل. لنرى كيف يمكن تحويل ملف CSV فايل إلى ملف إكسل باستخدام أكواد بايثون. أولا يجب تثبيت مكتبة بانداز. بنفتح نافذة التيرمينال وبنقوم بكتابة الأمر التالي. بنكتب هنا pip install pandas ونضغط مفتاح الإدخال انتر. بيقوم بتثبيت المكتبة، لكن هنا حصلت على رسالة بتقول requirement already satisfied، أي أن هذا المطلوب تم تثبيته في جلسة عمل سابقة. بنغلق نافذة التيرمينال وبنفتح هنا التاب الخاص بالمشروع، أي التبويب الخاص بملفات المشروع. بيعطينا هنا اسم المسار الحالي الخاص بالبايثون بروجكت اللي أنا شغال عليه حاليا، وهذه المنطقة خاصة بملفات المشروع. بتجه إلى زر ريستور، بيقوم بتصغير نافذة البايثون تشارم أو المشروع الحالي. بجد هنا ملف CSV اسمه best sellers with categories، وامتداده الاكستنشن الخاص ب .csv. بضغط كليك يمين على اسم الملف الحالي CSV واضغط هنا copy نسخ. بينسخ الملف في الذاكرة. اتجه هنا لملفات المشروع الحالي في البايثون بروجكت واضغط كليك يمين ثم اضغط على بيست لصق. بيعطيني رسالة بان سيتم نسخ هذا الملف من المسار الحالي له، وهو موجود على سطح المكتب واسمه best sellers with categories. وطبعا اعطاني هنا الاسم وامتداده، ده الفايل نيم هنا، وده الدايركتري اللي انا هنسخ اليه اللي هو خاص بالبروجكت الحالي. طبعا قال لي ده اسم البروجكت. اضغط هنا اوكي. نسخ لي الملف هنا واسمه best sellers with categories .csv، واضغط هنا على زر ماكسمايز. اجد ان الملف تم فتحه وتحريره داخل بايثون تشارم اديتور. بضغط هنا على التاب اكس بيغلق هذا الملف، وبضغط هنا على بروجكت لكي يتم غلق منطقة الملفات ويعطي لي اتساع لمنطقة كتابة الأكواد. بعدها بأكتب الكود التالي. استورد مكتبة بانداز بالأمر import، وأكتب هنا بانداز وأعطاه اليسنيم as pd. كده استوردت مكتبة بانداز. بعدها بأفتح متغير وليكن هذا المتغير اسمه داتا فريم، هأطلق عليه باختصار df يساوي، واستخدم الالياس نيم bd دوت، واستخدم هنا read csv الميثود هذه لكي يقرأ من خلالها ملف csv، واضغط على براكتس وبعدين سنجل كودز. هنا ابدأ في كتابة الاحرف الاولى من اسم الملف. لما نكتب الأحرف الأولى من اسم الملف بيظهر لي اسم الملف كاملا، لأن سبق ووضعته داخل ملفات المشروع. فبكتب هنا بيست سيلرز بيظهر الاسم كامل. أضغط انتر بيظهر لي الملف كاملا هنا، والإكستنشن الخاص به هو CSV. ببدأ من أول السطر أحول الداتا فريم التي تحتوي على هذا الملف CSV إلى ملف إكسل. فبكتب هنا df.toExcel. أستخدم هنا الميثود toExcel لكي يحول الداتا فريم الى اكسل، واضغط هنا براكتس واكتب اسم الملف الاكسل. فبكتب هنا على سبيل المثال mydata.xlsx، لان ده امتداد الملفات الخاصة بالاكسل. نضغط ران لكي يتم تنفيذ الكود. ظهر لي رسالة process finished، اي تم انتهاء من تنفيذ هذا الكود.
ارجع تاني للتبويب بروجكت، اجد هنا الملف my data xlsx، ولاحظ ان ده الملف CSV الذي يحتوي على بيانات بيفصل بين القيم بعلامة الكوما، وهذا هو ملف xlsx اي ملف اكسل. بنضغط هنا دبل كليك بيفتح لي الملف داخل الاكسل ابلكيشن، واجد هنا ان البيانات ظهرت لي في شكل اعمده. العمود الاول هنا ده العمود الخاص بالاندكس اي فهرس البيانات. العمود الثاني وهو خاص باسم الكتاب النيم. اما العمود الثالث وهو خاص بالاوثر اسم مؤلف الكتاب. العمود اللي بعده التالي وهو اليوزر ريتنج. العمود التالي ريفيوز، البرايس، اليير، الجينر. نفرض ان انا عايز اخفي عمود الاندكس. بنغلق ملف الاكسل، اختار مثلا دوت سيف، واضيف هنا بارامتر كوما، واكتب هنا اندكس يساوي، واضع هنا فولس، القيمة فولس للبارامتر الثاني. نضغط رن، اعطاني رسالة بروسيس فينيشد اي تم الانتهاء من تنفيذ هذا الكود. بنضغط تاني ماي داتا xlsx، فتح لي هنا الملف، واجد ان الكولم الخاص بالاندكس اختفى من الملف. اغلق الملف. نفرض ان انا اريد ان اظهره مرة اخرى، فبكتب هنا true، ونضغط رن تاني، ونضغط على ماي داتا xlsx. اظهر لي الكولم الخاص بالاندكس. نفرض ان انا اريد ان اضع للكولم اندكس هنا ليبل اي كولم هيدر هنا، اوضح ان ده الاندكس. اغلق ملف الاكسل، واضيف هنا بارامتر اخرى، واكتب هنا اندكس ليبل، واضع هنا بين سنجل كودز، واقول له ده مثلا ده العمود اندكس. نضغط ران، اعطاني هنا رسالة بروسيس فينيشد. افتح تاني ماي داتا xlsx، اجد هنا الكولم الخاص بالاندكس، وظهر هنا الكولم ليبل اي العنوان الخاص به وهو الاندكس. لنفرض ان انا اريد ان اخفيه مرة اخرى. نغلق ملف الاكسل، وطبعا هنا بضغط هنا فولس اي لا تظهر العمود الاندكس. نضغط ران، نفتح ماي داتا xlsx، بيخفي لي الكولم الخاص بالاندكس. السؤال اللي بعد كده او المطلب اللي بعد كده، نفرض ان انا اريد ان احصل على النيم اسم الكتاب والاوثر اسم مؤلف الكتاب فقط. بنغلق هنا ملف الاكسل، ونضع هنا كوما، ونبدأ هنا من اول السطر، واقول مثلا انا عايز كولم محددة، اعمدة محددة، فبستخدم هنا كولمز، واضغط هنا سكوير براكتس لان اسماء الاعمده تمثل قائمه. فاضغط هنا سنجل كودز، واكتب هنا اسم العمود الاول، مثلا انا عايز العمود الخاص بالنيم. لو عايز عمود اخر فبنضغط كوما، وعايز كمان الاوثر اسم المؤلف، وبعدها نضغط ران. اعطانا رساله هنا بروسيس فينيشد. اضغط ماي داتا xlsx مره اخرى، دبل كليك، اجد هنا عمودين فقط، هو اسم الكتاب وبعدها اسم المؤلف. لنفرض ان انا عايز عمود ثالث وليكن البرايس السعر. نغلق هذا الملف، ونضع هنا كوما وسنجل كودز، انا عايز برايس سعر الكتاب. نضغط ران، اعطاني هنا بروسيس فينيشد. اضغط ماي داتا، اجد هنا العمود الثالث، اصبح هنا 3 اعمدة. لنفرض ان انا عايز ابدأ من عند صف معين، يعني مثلا هنا بدأ من عند الصف رقم 1. لنفرض ان انا عايز ابدأ من بعد ال5 صفوف الاولى. بنغلق ملف الاكسل، وناخد هنا كوما، ونبدأ هنا، ونبدأ في كتابة بارامتر اخر وليكن مثلا start row، يعني ابدأ من عند صف. اقول له ابدأ من عند الصف الخامس. نضغط ران، اعطاني هنا process finished. اضغط تاني my data xlsx، اجد هنا بدأ من عند الصف رقم 6 وعمل سكيب لأول 5 صفوف.
لنفرض ان انا عايز ابدأ من عند العمود رقم 5. بنغلق ملف الاكسل وبناخد هنا كوما وبنضع بارامتر اخر ونكتب مثلا start column. ابدأ من عند العمود رقم 5. نضغط رن. نفتح تاني ماي داتا XLSX. بدأ لي من عند العمود رقم 5. نعدهم هنا هتجد هنا أداة 1 2 3 4 5. هتقول لي أنت بدأت من العمود رقم 5. أيوه، ما هو ده الإندكس بتاعه 5. ليه؟ لأن ده ليس العمود رقم 1، ده العمود رقم 0 1 2 3 4 5، لأنه هو بيشتغل على الإندكس. وكذلك بالنسبة للصفوف، دايما نعرف أن رقم العمود هو عبارة عن ترتيبه ونطرح منه 1. يعني ده العمود الأول لكن الإندكس بتاعه 0. ده العمود الثاني لكن الإندكس بتاعه 1. ده العمود الثالث لكن الإندكس الخاص به هو 2، وهكذا. يبقى دايما نعرف ترتيب العمود غير ترتيب الفارس. ترتيب الفارس دايما هو ترتيب العمود أمامك ناقص 1. نغلق ملف الإكسل. نفرض ان انا عايز الستارت رو من عند 0 والستارت كولم من عند 0، يعني ارجعهم تاني كما كانوا. نضغط رن. نفتح ماي داتا XLSX. نجد هنا البيانات رجعت لوضعها الاصلي. بيظهر من عند هنا الصف رقم 0 والعمود رقم 0. الخطوة القادمة انه اريد ان اخفي الكولم هيدرز، اي اريد ان اخفي النيم والاوثر والبرايس. نغلق ملف الاكسل ونبدأ هنا نضع كوما ونكتب هنا الهيدرز بيساوي واستخدم هنا فولس، يعني لا تظهر الكولم هيدرز اي رؤوس الاعمده. نضغط رن وبعدين نفتح ملف الاكسل. اجد هنا اختفى الكولم هيدرز اي رؤوس الاعمده اي العناوين. اريد ان اظهرها مره اخرى. بنغلق ملف الاكسل وبنغير هنا الهيدرز ل true، قيمة true. نضغط رن. نفتح تاني ماي داتا XLSX. اجد هنا استعاد لي مرة اخرى الكولم هيدرز. لنفرض ان انا عايز اغير هنا الشيت نيم، يعني عندي الشيت نيم افتراضيا هو شيت 1. لنفرض ان انا عايز اغيرها لسيلرز او بوكس. اغلق ملف الاكسلز. اضف هنا بارامتر جديدة. بنضغط كوما وبعدين بنكتب هنا شيت نيم بين سنجل كودز، مثلا هنا بوكس كتب. نضغط رن. نفتح ملف الاكسل. اجد هنا البيانات كما هي، وكتب لي هنا الشيت نيم غيره، بدلا من شيت 1 كتب لي بوكس كتب. نغلق ملف الاكسل. ان شاء الله اضع لك هذا الرابط. يمكن تحويل اي ملف CSV الى اكسل وتغيير الكولمز وتغيير الستارت رو وتغيير الستارت كولمز وتغيير الهيدر والشيت نيم كما ترغب، حسب الاغراض التي سوف تستخدمها لتحويل ملف CSV الى ملف اكسل. ان شاء الله ساترك لك هذا الكود في رابط الفيديو ليمكنك تحويل اي ملف CSV الى ملف اكسل حسب الاغراض التي سوف تستخدمها فيه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.